السلام عليكم. اليوم جبت لكم بديل لاصوص بيشاميل اللي كنديروه بزاف ديال الاستعمالات، وحنا صحاب الريجيم كنلقاو بطبيعه الحال مشكل. كنقولوا كيفاش غنديروا ما نديروش الطحين، حيت الطحين تيغلط ويعني ويكون يعني بالنسبه لنا خرجنا من الريجيم وولينا كناكلوا حاجه ما زويناش اللي هي بعيده على الريجيم ديالنا. لهذا جبت هذه الفكره ديال انني نستعمل في بلاصه هذا الشيء مثلا البيض وياغورت مسوس وسمغ الزنتان والعشا المنسمه والدقيق البصل وقبصه الملح. انا ممكن اللي الناس اللي ما عندهمش سمغ الزنتان ممكن ما يستعملوش، وممكن يستعملوا الحليب والزبده. يعني فهمتي غادي تغيري الفكره ولكن كتجي مزيانه. صراحه انا عجبني هذه الطريقه وبانت لي انها نافعه، كندير فيها بزاف الوصفات صراحه. يعني مابقاش عندي مشكل انني كنبغي ندير لاصوص بشاميل، وفهمتي يعني كدير بزاف الوصفات بس كنديرها. هذه الوصفه اللي درتها بلاصوص بشاميل، مثلا هنايا درت الكفته شحرتها مع لاصوص طوماط ومع شويه الملح البزار وصافي وزيت البلديه صافي شويه الكمون. ومن بعد زيت الخضر اللي عندي، اللي انا مثلا عندي القرعه شديتها قطعتها شرائح ودرتها في البانيني تتشواس. وهنايا كنحرك، يعني هاد لاصوص كتحركيه بشويه ديك المقادير اللي عندك، كديك اللي المقادير كاملين اللي ذكرتهم في اول وصفه كتحركيهم بشويه. تقدري بغيتي ديريه على نار مهيله غير يسخن، او تستعمليه يعني نيشان تستعمليه فوق الكغاطان ديالك. صراحه تيجي ثقيل وتيجي زوين، وتعطي ديك اللوغو ديال ياغوت مسوس، تيعطي واحد البنه زوينه. وصراحه ما كيبان لك حتى شي فرق. هنايا حطيته فوق الكغاطان ديالي درت فوق منه هكا وحكيت فوق منه الفرماج ودخلته الفران حتى طاب على خاطرو. انا في الاخر زدت عليه الدنجال لان انا عزيز عليا الدنجال، كيجيني اصلا زوين بزاف في الكغاتان. داكشي علاش زدته. وممكن الواحد يدير اي خضره عنده، الخضر اللي متوفر عندك في الدار بطبيعه الحال، من غير البطاطا لان البطاطا شويه فيها النشا، يعني هي فيها السكريات. بالنسبه للناس اللي متبعين الريجيم وباغيين ينقصوا الوزن، من الافضل يبعدوا منها لانها كتزيد في الوزن. وهذه الاكله كتبقى مشبعه وتبقاي شبعانه، وبالاخص يعني كليسيها مثلا في الغداء. يعني صراحه يعني ما كتفكريش الماكله حتى العشيه، يعني كتشبعك مزيان وفي نفس الوقت كتكوني ما كليتيش الخبز وكليتي صحي وفيها البروتين بزاف ومفيده للصحه. صراحه انا كتعجبني وكتجيني لذيذه، يعني ما كتحسيش بانها ريجيم. يعني حنا يعني ملي غتبغي دير مثلا ان وصفه ديال البديله لشي حاجه اللي صحيه، يعني مثلا ما خصكش تكون دير شي حوايج اللي مثلا بعادين، يعني كتبقى في نفس داك الشيء ولكن بطريقه صحيه، وفي نفس الوقت انت كتاكل ولكن ما حارمش راسك ومرتاح.